كأسئلة أخيرة خفيفة نعود لعمر شفيق وأيضا لمراد وردي. لما جيت للجزائر كمدير رياضي اتحاد العاصمة، بعض الأطراف تحدثت بأن لكم طموح أو لك طموح للترشح لرئاسة الفاف، هل تؤكد هذا الخبر؟ وهل تفكر بالفعل في يوم من الأيام ستكون رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم بكل صراحة؟ يعني اليوم ماهوش هذا هو الموضوع. معليش هي أسئلة لازمنا نستغلها، لأنه على بالي كل شخص يكون عنده طموح في حياته، يعني الواحد ما يخدمش بصح. أنا كي جيت الاتحاد الجزائري أكيد أنك تفكر، جيت باش نخدم مشروع تاعي مع اتحاد العاصمة. والآن زيد نأكد للأنصار باللي ما كنتش أنا ناوي نروح ونخلي لو كلوب في الوضعيه هذه على لافون ديرنيير ولا على 16 ميم با نشوفوا تالمون في على بالهم بهذا الشيء، ما نشوفوش لو كلاسمون. دونك هذه الحاجه اللي تهمني انا الان، نخرجوا من الوضعيه هذه. لا تفكر بعد لي زامبيسيون، كل واحد عنده دي زامبيسيون في حياته، كل واحد عنده دي زامبيسيون في حياته. بصح مون امبيسيون quelle qu'elle soit, elle passe par la réussite ici, Inch'Allah. Et j'espère vraiment que réussir à l'USMA.